السلام عليكم، انا عاودنا ولينا لكم، وهاد الخطرة ماشي كيما الايامات اللي فاتوا، رانا في رمضان وجينا نشوفوا ناس باش يحكوا لنا حكايات، ناس ما سحروش، ناس سحروا، ناس استقهواو، هادو ما كاع على جالكم باش نحو لكم على خاطركم، تبعونا. حكايتي حكاية. واحد fainéant قالت له امها نوض تخدم ولا باك قاعد يزقي عليك، قالها نوض تخدم، قالها راني عيان ولا لا شك من هكا. شوفوا ليكا la plage نحب. نحب la plage، نحب الكوكب والماكلة، نحب كلش. ما تاع بكري اللي كانوا يقولوهم لنا ولا كيما حبيتي، تاع بكري، تاع دوك، تاع مور العصر، تاع جموع العيد، حكاية كلش. كيما انا جدتي كانت تعطيني واحد اللغز، تقول لك طبطبت له مور الدار خرج لك على باب الدار، نجم تعرف واش هو؟ شكون؟ وليد الجيران؟ لا. شكون؟ Escargot. Escargot. وحدة الدجاجة كانت فوق الطيطوار، رفدوها زوج شاشرة. دجاجه كانت فوق الطيطوار. واه. فوق من؟ فوق الطيطوار. طيطوار. طوطوار. قال لك واحد النهار واحد مشي شباب جوج مع مشي شابون ولده ولد شباب سموه c'est pas vrai. واحد ملا قال لك شحا عنده حمار هذا صحيبه في الدم، يغديه يعشيه دايما معاه كيما. ملا في واحد الايامات مات له توفالو، حزن عليه خلاه من كثرة الحزن رقد مسكين. كي رقد حلم بالحمار جاه، قال له يا شحا ادفني مع الناس في مقبرة واحفر قدامها حفرة دوك تلقى 400 مليون. ملا خدا برايو راح لتما حفر حفرة قا 400 مليون، دفن الواحد تاعو. صحاب الدشرة هذيك ما عجبهمش الحال كيفاه حمار يتدفن مع بشر، رفعوا به قضية. من النهار اللي جا في المحكمة قال له ال juge، قال له كيفاه درك انت حكايتك؟ قال له سيدي ال juge واش حنقول لك انا؟ قال له انا قبل ما يموت خلي لي وصية، قال لي كاين 400 مليون. قال له تمسخر بيا كش ما حمار يحكي. قال له يزيد بلا تمسخير. قال له اسمعني يا سيدي ال juge، قال له 400 مليون هذيك ديتها، وقال لي 200 ليك و200 لل juge. قال له ها عاود واش قال المرحوم؟ لك واحد حب يعلم ولادو anglais، داهم عند واحد l'américaine قال لها هاكي ولادي علميهم anglais، ومن بعد خلاهم على عام عاود ولا ليها قال لها ب l'anglais، سقساها وراهم ولادي، قال لها where are my children. Where are my children. Where are my children. قالت له راهم يلعبوا برا. قال لك واحد ال couple جابوا un bébé كاع ماشي شباب، jamais كش واحد قال لهم باللي ال bébé تاعكم شباب ولا، هما داك ال couple ils sont très riches. ومن بعد واحد الخطرة واحد السراق حب يدخل باش يسرق لهم في الفيلا، سمع هذاك الراجل يقول لمرتو قال لها لو كان برك كش واحد يجي يقول لي باللي ال bébé تاعك شباب je lui donne tout ce que j'ai. هذاك السراق خمم مع راسو قال انا pourquoi je vais prendre le risque كدا، قال باللي demain je vais venir نقول له باللي ال bébé ديالك شباب il va tout me léguer. من بعد غدوه من داك جا طبطب كدا منا قال لهم يعني j'entends la voix تاع un bébé، جابوه له غير شافوه هكذا قال لهم سمحوا لي، قال لهم رزق على ربي. قال لك واحد لقاوه بمغرفه 16 juillet، قال واش جيت دير بها؟ قال واش نحرك اللعب. ساعة قول لحم الحمام حلال ولحم الحمار حرام. لحم الحمام حلال ولحم الحرام ولحم. لا تنسي حبيبتي، إذا أخوك عقيد الحارة أنا عمي زعيمة، وعمي وأخوك بنفذ كل أوامره. صح شاطرة بصح. وأنت واش راكي حابة تولي كي تكبري؟ ممثلة. تولي ممثلة سورية؟ بصح أنت جزائرية. بس إلي عمتي بسوريا. عندك عمتك في سوريا؟ Oui. Oui سوريا يقولوا oui. نعم. واحد شاب، واحد دراجة، واحد نعم الآخر نسيتها، واحد كان يلعب بولا. ايوه ده طاح، هاي ده opération جراحية. Opération جراحية. وتم بعد تم بعد جاو يقولوا الله اكبر. كيفاك حايب؟ كيفاك حايب جوز رمضان؟ قالوا له قال ما نحب يجوني كيما Coupe du monde مرة في 4 سنين والجزائر jamais qualifiée. قال لك خطره شيبانيه عورة بنادم تشوفه زوج، والطبيب ثاني عور بنادم يشوفها زوج. هذيك الشيبانيه دخلت عند الطبيب قال لها الحاجة يدخلوا بالواحد ماشي بالزوج، قالت لها حدي ماني جاية عندك، راني جاية عند صاحبك. ملح يغير منك. كي l'a demandé la question قالت له وعلاه؟ قال لها parce que طلعي la tension اكثر منه. واحد خطب وحده، خطب وحده ما يتزوج بيها. ايا وين ما يعيط لها يقول لها الو، تقول لها شافطرت، يقول لها طعام، قطع له في وجهه. عاود غدوه شافطر طعام، قطع له في وجهه. واحد النهار قالها صاحبه، صاحبه قال لها قول لها كليت بيتزا. عيط لها قالت لها شافطرت، قالت لها قال لها بيتزا، قالت لها هاك بيتزا، قالت لها شحال كليت، قال لها كليت غير جوج مغارف. كروجا. اي شوفوا حبيبي وما داير فيا، وانا غادي معاه بالنية، يا وهذا حالي وما جاري ليا، بغيتو يرحم ويحن شوية. حكايتك حكاية حنون.